الخضرة دابا تراجعت الحمد لله، على حقاش وجدات وباقي غتراجع مع الايام. كانت الشتاء، كاين الغيس، الناس ما كيبغوش يحيدوها على باش ما يخسروش الارض ديالهم. من هنا سيمانه اخرى تقدر تطيح اكثر من هكا. الحمد لله الخير موجود، و surtout هاد الشتاء الاخر راه تبارك الله خير موجود، كاع السلعة طاحت. بالنسبة للبطاطا، للقرع، المطيشه. قربنا من الاثمنه ديالهم. ها؟ قربنا من الاثمنه ديالهم. اثمنه راه بحال دابا القرعة داير 6 دراهم، الحامض حتى هو نفس المشكله، 6 7. المطيشه حتى هي دابا 6 7. شنو خيزو حتى 5 دراهم باش كنبيعوهم حنا في السوق، marché de gros راه كاين 5 حتى 4 دراهم. اللوبيا خضراء اللي باقا شويه. بالنسبة للبصله ديال البلاد شحال دايره؟ البصلات البلاد ديك الخضراء دايرة 4 دراهم، 5 دراهم، وديك القديمة اللي كانت دايرة 6 دراهم. ودابا ديال برا؟ ديال برا دايرة هي 6 دراهم، بانه وجدات ديال البلاد عندنا، داكشي علاش اللي دخلت رخيصة شويه. مرة كانوا طامعين فيها بواحد 10 دراهم و12 دراهم، وشنو اللي رخصها؟ وهو بصله خضاريه غلاطت مزيان. دابا ولا يفضل بنادم يجيب بصله خضراء يقطعها وطيح ليه moins cher على بدل ما ياخذ الاخرى. ايه، بين على الثمن، اذا كان الثمن رخيص اللهم يجيب لك الخضاريه باش كانت رقيقه ايه.